السلام عليكم خوتي خواتاتي، صافا كلشي بخير؟ كنتمنى كلشي بخير. بغيت غير واحد الفيديو بالزربه غادي نديرها. اخر مستجدات بناء الناس اللي بغاو لي كونطرا وعقود العمل ديال كيبيك. احسن حاجه دابا باش تلقى عقد العمل راه غتلاح دابا غادي تبدا او نيفو مونديال في كيبيك، واحد لا بلاتفورم تدخل تسجل فيها والتقييد فيها. انا غنوريكم باغ لا سويت كيفاش غتقيد فيها. كنا هضرت ديجا في لا فيديو، غندير لكم اللينك ديالها لتحت، كيفاش تلقاو خدمه هنا في كندا. كاع دونك بون خويتي، كيف ما قلت لكم دابا غادي نلوح لكم هذيك لا فيديو ديال اللي ديجا درت على كيفيه ايجاد عقد عمل في كندا. هذيك الفيديو اللي عاونات الناس بزاف، راه تقدروا تشوفوا في لي كومونتير، والناس اللي لقاو خدمه غير فاسيلمون دي مانيير تري فاسيل. دونك كيف ما قلت لكم دابا هاد اللعيبه دابا اللي خرجات ديال كيبيك غيان ادير، يعني بنادم اللي بغى يقلب على خدمه دابا يمشي يدخل داك لا بلاتفورم، وانا غنخلي لكم لو لين ديالها و تو سويت غادي نمشيو وغادي نشوفوا كلشي في سور بيسي. غنوريكم لو لين ونوريكم كيفاش تابليكيو تديروا تعمروا الفايل ديالكم وتعمروا السيفي ديالكم تما وصافي. وهما غادي يعيطوا نورمالمون. هذيك سي اون بلاتفورم كانوا كيديروها في فرنسا، في لا تونيزي، كي ريكروينا كيمشيو كيديروا دي ريكروتمون سبيسيال، تيمشيو لديك الدوله دوزوا لي زونتروتيان وتيجيبوا الناس. دابا هادي غيديروها مونديال، يعني انت تقدر تكون من بلادك وغير خصك تكون عمرتي ديجا الفايل. غتبدا في جونفي. دونك كلشي كنقول لكم اللي باغي يجي لكندا واللي كيقلب على كونطرا يدخل يتقيد، باسكو يا بوكو دو بوست. لي زومبلويور اللي حاطين تما كتار بزاف. اوتر شوز ما نساهاش، غادي تمشيو ضروري ما تقيدوا في لو كيبيك اغابا. غتدخل طابي جوجل حتى هي، راه غادي نديرها لكم في سميتو، غنجبدها في ندير لا فيديو في البيسي. طابي جوجل لو كيبيك اغابا. سي ان بيرو دارتو لو كيبيك باش بحال قلتي كتقرب لي زومبلويور من لي ماروكان. مي في اشاك فوا كيبقاو كيجمعوا دي زومبلويور في كيبيك، عندهم دي بوست فاكون. ملي كيجمعوا ان نومبر دومبلويور كيجيو كيصيفطوا كيلوحوا في داك لو سيت لا تنقيد فيه، كيلوحوا. خصك تدخل ليه ديما تقلب فيه، كيلوحوا فيه كوم كوا باللي راه غادي يجيو دي ريكروتور باش يريكروتيو في دي بوست، كيحطوا لك حتى لانتيتولي دي بوست اللي غادي يبغيو. انت الا كنتي مقيد وحاط السي في ديالك كيعيطوا لك، كتمشي لو جور جي كدوز. غير هو خصك تكون ديما على القرص في هذيك، ديما كتقلب، باسكو يا بوكو دو مون، ناس بزاف كي ابليكيو باش انت تكون من الاولين. مني كيعيطوا لك كتمشي كدوز لونتروتيان ديالك في كازا. هو لو كيبيك اغابا، ولكن لونتروتيان كيدوزو جينيرالمون في كازا. ملي كدوز لونتروتيان عرفت ناس اللي دازو بهاد الطريق هادي، سورتو ناس ديال الانفورماتيك وداكشي. واحد الدري نيت كنعرفو بيرسونيلمون، كان عندي كيقرا في لانسا، وديك الساعه كنت انا في انجاز المغرب، وكان عندي في الجروب ديالي في واحد لاني ديال ذا كامباني بروغرام، كنت كنكادريهم باش يديروا اون اونتربريز. وتبارك الله راه شد دابا المسائل ديالو ودوز لونتروتيان، دار هاد لا بروسيدور، دوز لونتروتيان وقبلوه ومشى سميتو الكيبيك. دونك سي اون ميثود حتى هي اللي مزيانه. ما نعطلش عليكم بزاف، نمشيو نشوفوا داكشي دابا في البيسي. اذا يا اخواني اخواتي، السلام عليكم عاوتاني. غادي نونطاميو دابا باش نوريكم داك لو بروغرام، ديك لا ميسيون اللي دايره لو كيبيك. دونك كيف ما قلنا هذيك لا ميسيون دابا دايرها او نيفو مونديال. لو كيبيك كيركريتيو الناس، كيديروها كل مره شحال مره كيديروها. دونك هي نورمالمون كيديروها في بزاف لي بي، كيمشيو كيختاروا تونس ولا داروها في تونس، داروها في لا فرانس، داروها في دي بي فرانكوفون. كيديروا اون ميسيون دو ريكروتمون جينيرال، يعني كيركروتيو الناس بزاف في كلشي لي دومين. كاع لو بوزوان اللي عندهم في كيبيك كيركروتيو فيه. يعني كاينه اون غروند شانس ديال اي واحد انه يقدر يتقيد، كو سوا يكون سودور، بلومبي، سميتو ديفلوبور ريزو، اي حاجه كيما كان نوع الدومين ديالك، سورتو تكنيك، سورتو لي تروك تكنيك. تقيد اخويا باسكو ولا اختي، باسكو كاينه اون غروند شانس انك تلقى خدمه.
دونك اوتوماتيكمون غادي نمشي لكم لو سيت من بعد نشرح لكم لو ديتاي من بعد لا بقيتي خدمه لا نعيط لك لومبلويور شنو غادي يوقع. دونك سي سامبل غادي دير كيبيك اون تيت، نجيو هنا كيبيك اون تيت سي سامبل في جوجل طابي غيخرج لك هذا غتكليكي عليها كيبيك اون تيت ترافاي. هاد لو سيت هو تعطيك اون جينيرال دي زيدي على لي زيتود لو ترافاي فيفر اونتربريز هادشي كامل على لو كيبيك فهمتيني. انت حنا غادي نمشيو نهبطو لتحت غتلقى واحد دو زيكون، وحده فيها دون لو موند اونتيي ولكن خاصه بلي ترافايي ا كيبيك، وحده عاوتاني دون لو موند اونتيي كيبيك ريكروت لي ستوديون شيرشور. الا كنتي اتوديون شيرشور في ان ماستر ولا في دكتوراه ولا شي حاجه فوق بروبابل انك تلقى شي حد اللي يقدر يدعم سميتو لو بروجي ديالك دو ريشيرش حتى هو تقدر تدخل. دونك حنا غادي نمشيو لاماس ديال المغاربه والتوانسه والجزائريين ولا اللي كاينين في فرنسا واللي كاينين في لي فرانكوفون هي ترافايي كيبيك. هنا كتدخل كتلقى بزاف ديال لي زانفورماسيون و لي زوفر دومبلوا اللي كاينين، ميسيون دو ريكروتمون هي هذه لا ميسيون هنا اللي غنكليكو من بعد باش نشوفوا نوفو اريفون اللي وصلتي كاع لكندا شنو تقدر دير، ترافايي بوندون اي ابري لي زيتود مون سي في. هذه كنصح الناس انهم يدخلوا باش يشوفوا لي ريكروتور كيفاش كيبغيو لو سي في كيبيك فهمتي، يدير لو سي في ديالو سولون لي نورم اللي كاينين هنا. لي زونتربريز كي ريكروت هذا الشيء ما غاديش ندخل ليه اون ديتاي باسكو نتوما تقدروا تدخلوا باش ما نطولوش في لا فيديو. حنا اللي كيهمنا دابا هو ندخلوا ميسيون دو ريكروتمون. دونك ملي كتدخل ميسيون دو ريكروتمون كيعطيك هنايا دوطخ انفورماسيون قال لك ريزولتا دي ميسيون، تقدر تشوف دي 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 chiffres passés le passé, depuis mars 2008, 4246 travailleurs qualifiés ont été recrutés par le biais de missions de recrutement. من 2008 شي 4246 واحد اللي جات دخلات خدمات اترافير هاد لا ميسيون، يعني 4246 اخوتي راه سي ان شيفر كبير. دونك كاين اون بوسيبيليتي الا عندك اون اكسبيريونس مزيانه في ان دومين تكنيك ولا شي حاجه انك تلقى البوست ديالك. Au autre initiative de talent de voyer, donc le total, cela représente plus de 10 600 nouveaux arrivants dans la grande région de Québec. يعني شي تقريبا شي 10600 واحد اللي جا ترافير هاد الميسيون هادي. دونك عاد باش انا بغيتي دي زانفورماسيون على ريكروتمون انترناسيونال اور ميسيون غادي نقول لكم انا هاد اور ميسيون كاين واحد الحاجه خاصه بالمغاربه غادي تكون خاصه بالمغاربه اللي فريمون الناس ما عارفينهاش بزاف غنقولها باغ لا سويت ماشي دابا. غنرجعوا هنا غنكليكيو ملي كتكليكي هنا كيديك ديريكتومون انت كيبيك ريكروت دون لو موند اونتيي، يعني لا دات اللي غيبداو فيها الريكروتمون من 10 حتى ل 21 فيفري 2020. يعني خصك انت تكون ديجا موجود وجيتي سي في تقيدتي في البروفيل ديالك درتي البروفيل ديالك مقاد درتي كلشي. دونك كيفاش تقاد البروفيل كنصح بعدا الناس انهم يجيو يشوفوا هاد لا فيديو كلهم باسكو هاد الفيديو كتعطيك اكزاكتومون دي شيفر وتفهم فريمون لا ميسيون شناهي. هنا كتجي automatiquement à vos CV. يعني كتكريي دي مانتنون votre profil en cliquant ici. يعني كتكليكي هنا كتدخل دير البروفيل ديالك وكتعطي السي في ديالك الاكسبيريونس ديالك وكلشي. سينو بغيتي تشوف لي زوفر دابا ديسپونيبل راه هما ماشي كيتزادوا غاديين كيتزادوا لي زوفر ديسپونيبل اكطويلمون. غنشوفوا باغ اكزومبل عندك هاد ايد سوانيون، عندك بروغرامور اناليست ويب ديفلوبور technicien informatique, analyste technologique spécialisé Microsoft, technicien réseau sécurité administrative. شوف عاوتاني غنجيو شو هنا كيبانوا لك دي بوست تكنيك. ملي كتجي هنا انت شوف سودور ها مانوفر يعني مان دوفر مانوفري كنقولوا حنايا بالمغربيه الدارجه مانوفري فهمتي. اركيتكت تكنولوجيك كاين انسبكتور دو كاليتي انسبكتور كاليتي. عندي شي حد في لا فامي اللي غيقدر تعجبو هاد القضيه هادي غادي ننصحو حتى هو باش يمشي يدخل غادي ننصحها باش تمشي تدخل. conseiller en architecture de solutions développeur logiciel analyste d'assurance تورنور اخوتي. انت تورنور الا كنتي تورنور وكتهضر بالفرنسي واحد شويه عندك واحد 5 في الفرنسي وها انت دخل اخويا تقيد فهمتيني. دونك كاينين تقريبا دو باج بور لانستون. انت دو باج دخل دوزيام باج حتى هي غتعطيك دوطخ بوست. دونك دخل تقيد اخويا اوتوماتيكمون نقول لك دخل تقيد.
كاينه اون غروند شونس انك تلقى خدمه سي فاسيل. دونك لي زيتاب شنو هما؟ ان ملي غادي يديروا لو ريكروتمون دخل لومبلويور لقى البوست ديالك عجبتيه، عجبو البروفيل ديالك، اوتوماتيكمون غادي كونتاكتيك، غادي يصيفط لك لوفر. فاش اول حاجه تيدير انه تيدير لو اي ام تي، كيمشي يقلب على ليتود دامباكت كيديرها. شنو هي ليتود دامباكت؟ شرحتها في دوطخ فيديو، هو انه لومبلويور خاصو يشوف بعدا في كندا واش كاين شي واحد اللي في كندا في كيبيك كاين ويقدر يخدم ديك الخدمه. ما كاينش لاش يجيبوا شي واحد من برا باش ما يكثروش عليهم الناس، فهمتي؟ هذه يقول ليتود دامباكت جينيرالمون اخوتي في لا بلوبار دو طون هذوك الناس ما مشاو باش يقلبوا على الناس من برا الا وانهم ما لقاوش ديجا شي حد اللي كاين في كندا، غير كي سي بور لا فورم انهم تيديروا لهم خاطرهم وتيمشيو كيتقيدوا واحد 3 مور في واحد ديال السيت ديال الريكروتمون. الا ما كونتاكتاهم حتى شي واحد وما ابلاي حتى شي واحد وما كان بروفيل ديال حتى شي واحد، صافي كيعطيوهم ديك لو ام دي واحد السيرتيفيكا اللي كيصيفطها لك انت باش غتدفع الفيزا. كيصيفط لك هذيك وكيصيفط لك واحد السيرتيفيكا اخرى، دابا ردت له لها السميه، كانت سي ا كيو ولا دابا سي ا تي. دونك غادي يصيفطها لك حتى هي وكتدفع الفيزا في لومباساد وصافي كتخرج لك الفيزا، كتمشي لسميتو كتجي لكندا باش تخدم. دونك هذا اون بريف كيس كي سباس. اوتوماتيكمون اون فا اونشين هذيك اللي قلت لكم قبيله. كاين واحد لو سيت بالنسبه للاور ميسيون، بلا نهضروا على الميسيون، واحد لو سيت اللي كاين ديما في المغرب، كاين الناس اللي عرفوه كاين الناس بزاف باقي ما عارفينوش، وان كيبيك دارت واحد لو بيرو سميتو بيرو دو كيبيك اغابا. يعني غتقدر تخليه بحال هكا، ها هو بروميير باج كتدخل هاد لو سيت بحال قلتي واحد كيبيك صغيره كاينه في هنا في الرباط عندنا في المغرب. يعني كتمشي اي حاجه بغيتي تسول عليها، بتسول على لي زيتود، بتسول على الترافاي، بتسول على ليميغراسيون، بتسول على لي زافير، يعني كيف ما كانت لانفورماسيون. بالنسبه لو ترافاي شنو كاين؟ هادو الناس لي ريكروتور في كيبيك كيجمعوا واحد لو نومبر دو ريكروتور عندهم لو بوزوان في واحد دي دومين بريسي، كيتجمعوا كيصيفطوا لهاد لو كيبيك اغابا وكيديروا لهم واحد لا جورني تيلوحوا بعد دوك لي زوفر. ان داكشي هاد لو سيت خاصك تكون ديما كتدخل ليه، ديرو فافوري وبقى ديما تدخل تقلب شنو هو الجديد كاين. يعني حيت اون فوا كيتلاحوا لي زوفر الناس كيتقيدوا بزاف، دونك اوتوماتيكمون خاصك تكون انت من السباقين. دونك كتقيد تيجيو دوك الناس تدوز معاهم لونتروتيان. وانا عرفت الناس اللي مشاو بهذه الطريقه هذه وفاسيل كيجيو لي بوست ماشي زعما نيمبورط كوا، لي بوست في الانفورماتيك، دي بوست في التكنيك تا هما بزاف، هما هنا كندا بزاف لي بوست تكنيك، تقدر تلقى حتى لي بوست دو جيستيون. دونك هذه طريقه اخرى. انا كنقول لكم بان كندا ولا لو كيبيك كاينين طرقان بزاف، ما كاينش لاش انك تحد راسك في واحد الطريق. يعني طرقان بزاف وكلهم غراتوي. فوالا دو سيت دابا غراتويتمون انك تدفع، ولا كانت عندك لا كومبيتونس. هاد الناس راه ما كيامنوش لا حكا هذا خويا ولا جدا في المعروف ولا عمتو في الكوزينه، لا، هاد الناس عندهم نيشان. عندك الكاليفيكاسيون باش تجي تخدم عندي، راه غتجي تخدم عندي. كنشوف انا السي في ديالك مقاد مزيان، عندك اون بون اكسبيريونس، عندك ان نيفو موين اون موان اون فرونسي، صافي راه غادي يعيطوا عليك. فوالا كتقدر تدخل هنا مثلا نشوفوا اوفر دومبلوا ما خاصهم ادجوان ادمينستراتيف سيرفيس ديميغراسيون. دونك هذا ماشي يهمناش. بغيتي كنتي انفستيسور كيف ما درت في لا فيديو اللي قبلو في الارتيكل ديالي في لو سيت توب واي كندا ايميغريشن على قبل الانفستيسمون. كندا ترانكات في البروميير بوزيسيون اون تيرم دانفستيسمون في لو موند اونتي. يعني تقدر اول بلد اللي كيشجع لي زافير هو كندا. يعني كنتي بغيتي دير اون افير ولا عندك شي بيزنس وبغيتي تجي ديفلوبي في لو كندا، ديجا انت في المغرب عندك فيه ليكسبيريونس وكلشي بغيتي ديفلوبي، كتدخل فيغ افير وكتشوف كاع لي دومين كاينين هنا، الومنيوم، امبلومون، تقدر تعرف دي شيفر بكلشي.
فين كاين الخصاص، يعني الا كان لو سيرفيس ديالك كنتي انت اون انتربريز دو سيرفيس وبان لك بان تقدر تدخل لواحد الدومين وتوفري لو سيرفيس ديالك، يعني بزاف د الحوايج وكلشي لي دومين كاينين، ايرو سباسيال، اغرو اليمونتير، الومنيوم، اموبلومون. دابا تبارك الله كاين بزاف ديال لي ستارت اب في المغرب اللي ولاو كيديروا دي زيدي اللي عندهم دي زيدي انوفونت في لاموبلومون، في بزاف د الحوايج. دونك انرجي، ديزاين اندستريال، انفيرونمون، مود، كلشي كاين. دونك اخوتي المين الا بغيتي تقلب على الذهب والديامون، لا قال لنا راه كاين واقع فشي جبل تما في المغرب، ما خصنيش ندوي على هادشي، ميرد سمحوا لي. دونك فوالا هادشي اللي كاين اخوتي. دونك اللي غننصح بكم دابا في اخر نقطه غننصحها بزاف، ما نكونوش اخوتي انانيين. انا عارف باللي هاد لو سيت كاين ناس دابا ديجا هاد كيبيك اون تيت، كاين ناس اللي عرفوه ديجا ياك عارفينه، وكاين ناس بزاف ما عارفينوش. ولكن انا كنصح ديما الا بغيتي الخير لراسك بغيه لخوتك ومن الاولين، يعني ما تكونش اناني. الا كنتي اناني راه ما يسهلش عليك الله. حاول تعطي لانفورماسيون الاخر، خليه عطيه بارطاجي نصيفط هاد لا فيديو اخوتي، بغيتي تبارطاجيوها او ماكس للناس اللي كتعرفوا، كاع اللي كتعرفوا يقدر يستافد. وكون على يقين بانك الا بارطاجيتيها مع الناس راه انت الاول اللي غادي تصدق لك، فهمتي؟ الا ما بارطاجيتيهاش راه كتبقى ديما اناني، راه ما غاديش تصدق لك حتى شي حاجه، فهمتي؟ بغي الخير الناس قبل ما تبغيها لراسك، كيف ما قال لنا الرسول عليه الصلاه والسلام. يلا اخوتي اش غنقول لكم، مسيتكم على خير، و نتمنى انكم تابوناو اللي ما ابونيش، وديروا لايك وتبارطاجيو كيف ما قلنا، وان شاء الله شجعونا نديرو لكم دوطخ فيديوهات. ما كانش شي جديد راه غادي نديرو لكم ان شاء الله. يلا تشاو.